فويل للمصلين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم قل الكافرون لا أعبد ما تعبدون وما أنتم عابدون ما أعبد ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي